والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا رسالة بعده ولا كتاب بعد كتاب الله ولا دين بعد دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا أمة بعد أمة محمد صلى الله عليه وسلم صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة ناسخ الملل والأديان قاتل المشركين بالسيف والسنان أرسله الله إلى الناس بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق يهدي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين قدم لنفسك ما استطعت من التقى فإن المنية نازل بك يا فتى أصبحت ذا فرح كأنك لا ترى أحباب قلبك في المقابر والبلاء إن أحسن الكلام كلام الله الملك العزيز العلام أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد غني قديم كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله الذي بيده تصريف الأحوال وتخفيف الأثقال والصلاة والسلام على سيد الهادين إلى محاسن الأفعال وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام وبعدد من قعد وقام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء وأفضل الصحابة بالتحقيق خليفة النبي بلا فصل أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصواب الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب ومزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن الشهيد على القرآن صاحب الحياء والإيمان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله
على الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى سائر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. فيا أحباب الكرام، ادعوا من الله عز وجل، لأن الدعاء مخ العبادة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم اجعلنا منهم، اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم لا تجعلنا منهم، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وكربته والقبر وظلمته والصراط وذلته ويوم القيامة وروعته. اللهم انصر المجاهدين، اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وغزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وغزة، اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب